شي يا ابو شيرين؟ بدك شيء؟ حاضر يا عمو. يا رب يا رب يا رب يا رب ما تكبر الحريقه وتمشي بالحاره كلها دغيري. لا يا عمي. يا رب. يا الله بدي ارجع اروح عبي. يلا يلا هاتي هاتي عني. يا عمو ارجع طمنا، الله يرضى عليك. بسيطة أبو حاتم، مصابك مصابنا، منيح اللي هيك مو غير هيك. فداك عمي أبو حاتم، فداك فداك وفدا كل شباب الحارة، هذا كله بيتعوض، المهم السلامة. الحمد لله الحمد لله اللي اجت بالمال مو بالعيال، الحمد لله. الله يعوض عليك أبو حاتم. توكل الله مسلم، منيح اللي نقضت هيك. قسما بالله العظيم أنا بنحط رجال قوي مثل ما كانت. لعيونك، ونحن كلياتنا معك. معلوم.